ده ايه ده بقى؟ ده ال HT access اللي على ال content. ده الهاك اللي حاطه. وده طبعا كله هاك. حتى الاندكس PHP ده هاك، السايز بتاعه بيقول انه هاك. مهم يعني الكلام ده كله المفروض يبقى ليت. ده طبعا ممكن يكون هو اللي مدي الايرور ده، لان هو بيمنع ان حاجة تأكسس هنا. ده هاك هاك هاك، والليزي لود ده هاك كله كده. مهم. كل ده هاك. الهاك مغير البرميشن، فالحاجات اللي جوه هتلاقيه اللي هي ال HT access ده البرميشن بتاعته 444، فده اللي مخليه ما بيتدليتش، لازم يتدليت مانوال من هنا، لكن من بره مش هيتدليت عشان الفولدر اللي هو جواه يتدليت هو كمان. طبعا مفيش داعي، هو كده كده هيترمي في التراش. الحمد لله انه بيرضى يترمي في التراش. بس ده هاك برضه كريبتو، خد بالك ده كريبتو. بس طبعا ايه اللي اسمه ايه هيشيله، بس كده كده احنا موجودين فنشيله. الورد فينس هيشيله. بس طبعا هنا برضه هتلاقي ال HT access فايل والدوت index ده هاك، وده مكتوب 5K ده هاك برضه. الهاك ما بيعرفش يدلي فايل، فعشان كده بيغير اسمه ويروح حاطط الفايل اللي هو عايزه. كلهم ملهمش لازمة هنا. طبعا ال CSS ده هاك، فولدر ده برضو يعني ده بتاع الورد فينس. مش عارف انت تقريبا بتحط الفاير وول. هي ملهاش لازمة قوي في الهاك يعني، لان الهاك ليه اكسس على الفايلز، فخلاص انت الفاير وول دي بتبقى ليها حاجة ليها علاقة باللوجن، الناس اللي بتاكسس عدد صفح كتير زي البوتس والكلام ده. دي الفاير وول ليها لازمه يعني ان هي تامن او يعني، لكن هتامن النوع ده من، هتدي السكيورتي ده، لكن مالهاش علاقه خالص بواحد ليه اكسس على الفايلز من جوه من السيرفر. فكده خلاص انت مفيش لا فاير وول ولا هنيله. الفاير وول ده من ناحيه الدومين يعني، من ناحيه البوينتنج من بره بس. فدي مش هتأمن الايه، الفاير وول مش هتزود حتى سكيورتي خالص في الحاجات دي، ملهاش دعوه. كنا بنعملها لما كان الويب سايت بيحصل له ترافيك كتير نتيجة البوتس، اللي هو اسمها ايه الاكس ام ال ار بي سي، اللي هي اهو اللي هو ده اللي انا بدليته ده، اللي هو الفايل اللي بيألاو الاكسس والاوثنتيكيت من غير براوزنج، اللي هو بالابلكيشنز. طبعا ما دام انت عامل انيبل للواف اللي هو الورد فينس فاير وول، فمش هدليت الفايلز بتاعتها عشان ما تعمليش مشاكل. ممكن اصلا تكون هي المديانه ال 403
المفروض ده يشتغل على الأقل يعني. تمام. بس هو مفيش حاجة، أنا مش عارف ليه أنت بتقول إن هو في مشكلة. الويب سايت مجرد نضفته واشتغل. طبعا عشان السيم ملغي. بس هو كل المطلوب إن احنا بقى نروح إيه ننضف. ده مين ده؟ وده أنا مش مسحته. انت تلاقيك واخد كوبي، انت مش منضفها من الكور. اصلا الحاجات دي بشيلها في الفايل اللي انا عشان ما اقعدش اقرف دماغي واقعد اشيل تاني الحاجات دي. ماشي، هو كده خلاص. كده ده كان السبب ان هو الكور. كده بقى شغال.